ذلك على الله يسير. ومن يقنط نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. سبحان الله، ما شاء الله، الله أكبر. ومن نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول
إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى